وهاو الشريك تاعنا ولا المخبوزات تاعنا اللي درناهم. درت ها هو زيناه شريك، تحبي تشربي بيه الحليب، تحبي تاكليه هكاك، تحبي تحطيها تحشيه بحاجة وتاكليه. ها هي دوك انتي واش تحبي. ها هو شوفي زيناه. دوكا واش ندير؟ شفتو بعد ما طلع خليته مده من الزمن طلع. دوكا ندهنو بالبيض الاصفر، هذا درت الاصفر بيض مع شوية حليب. ها هو ندهن هكا ونحطو ال four تاعي وقاعد يسخن على 250 درجه. قبل نكمل سابا نعطيلكم الصح شوية، نحط جلجلانيه ولا السمسم. انا نشتي بزاف نكثر منها تجيني مليحة، وحقوا فيها فوائد الكالسيوم. وشوية نحط الحبة السوداء. ها هي كل واحد واش يحب، انا ننوع.